اليوم غنوجد معكم البطبوط المغربي اللي كيرافق شهوتنا في كل رمضان، وغنعطيك السر باش يجيك منفوخ وناجح 100%. شوفي معايا كيفاش كيجيو محلولين من الداخل ونرافقوهم مع اي حشوه متوفره عندنا. اودي الله يعطيني الصحه وخلاص، سجلي عندك الوصفه رمضان الجاي وتابعي معايا المقادير. ناخذ الفينو مع الدقيق البيض ديال الكنز اللي ما كتخطاش الوصفات ديالي، نزيدو الخميره الفوريه مع السكر سنيده وشويه د الملحه، نزيدو زيت المائده والعبارات غتلقاوهم في صندوق الوصف. نخدموا العجينه ديالنا وحنا كنزيدو الماء تدريجيا حتى نحصلوا على قوام يكون رطب، وهذا هو السر الاول. نغطيو عليها ونخليوها ترتاح واحد 30 دقيقه حيت دابا الحال بارد. من بعد ما تضاعف الحجم ديالها نقسموها على جوج، نطلقوا العجينه ديالنا على سطح العمل تتولي رقيقه، وهذا هو السر الثاني. نقطعوا العجينه ديالنا على هذا الشكل ونخليوها ترتاح 5 دقائق فقط، وهذا هو السر الثالث. نديروهم يطيبوا على مقله تكون سخونه ونقلبوهم باستمرار من الاول، وهذا السر باش نحصلوا على بطبيطات ناجحين ومنفوخين، ونقدموهم بحشوه من اختياركم مع شي براد تاي بالصحه والراحه.